أتصور أنا أنه يعني أمر الله الريح أنها تجلب الرمال من شواطئ العالم وتديها لها عندنا، وهذا الرمال الذي جدتها في الربع الخالي ما كانت اليمن هكذا، كانت اليمن غابات وأنهار، كما قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى تعود، يعني كانت حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا كما كانت. البعض يقول في العصر الجليدي، وهذا قبل 10,000 سنة، وسيعود. بدأ العصر الجليدي يعود الآن، وبدأ الزحف الثلوج تنزل في تبوك في شمال المملكة العربية السعودية وفي الأردن، أنه سيزحف إلى اليمن.